اهلا وسهلا في حلقه جديده من بودكاست اهل مصر. حلقه مميزه جدا، موضوع مهم مع ضيوف استثنائيين. البطل احمد جبر، احد رموز الغطس والحفاظ على البيئه البحريه، وامير ناشد صديقي ومسؤول الاستدامه في البنك الاهلي. خليني ابدا مع بطل. احنا بنسميك البطل من 2013 في البنك الاهلي. الحقيقه جبر، احنا بقالنا دلوقتي فوق ال 11 سنه او 12 سنه عوار، في انا خلاص بقى بقيت بنك اهلي ايوه اصلا بالظبط، انت اه. تعتبر بنك اهلي. اه فعايزين بقى اللي انا عارفه محتاجين نعرفه للناس. فعايزين نعرف بدايتك ايه، وابتديت ازاي، والشغف بتاعك في الاستدامه وفي الغطس. واحنا عارفين ان انت محقق اتشيفمنتس وانجازات قويه جدا. اهمهم طبعا، ودي انا عارف ان دي الغاليه عندك، جينيس وورلد ريكورد اعمق غطسه في التاريخ. فلو تبدأ معانا كده، تكلمنا بدايتك عاملة ازاي وايه اللي خلاك اصلا تبقى باشن وعندك حريص دايما على البيئة وعلى الاستدامة وعلى الحياة المائية بشكل عام. والله انا يعني انا هعرف نفسي طبعا من الاول خالص. يعني انا اسمي احمد جبر، انا ضابط سابق في القوات المسلحه المصريه. بدا اهتمامي بالغوص طبعا كان من وانا طفل صغير، لما كنت بطلع البحر الاحمر، شرم الشيخ وخليج نعمه. كانت مع الكشافه البحريه. فكنت بعمل سنوركلينج زي اي حد. وكان الغوص ما كانتش رياضه ليها شعبيه، او يمكن ما كانتش معروفه على الأقل، كانت مقتصره على جنسيات معينه بس اللي كانت موجوده. وبالفعل طبعا اول غواص شفته كان عندي 10 سنين، وكان في نويبع يعني. وقلت هو ده اللي انا عايز اعمله بعد كده في حياتي يعني. في سنة 2013 طبعا بدأت رحلة، طبعا اللي هو الرقم القياسي اللي أنا عملته قعدت. كان التجهيز بتاع الرقم القياسي كان فترة طويلة جدا. هي سنتين كنت بدرس إذا كنت أقدر فعلا أعمل الريكورد أو أنا فاكر إن أنا أقدر أعمله. كانت في 2013. لا، كان بدأت من 2013. أنا علاقتي بالبنك يعني ابتدت ب 2013، بس هو كان بادئ من 2013. أنا عملت الغوصة بتاعتي في 2014. قابلت طبعا، يعني كان خلاص، كان وصلت لمرحله ان انا كنت محتاج داعم في الوقت اتعرفت طبعا بالساده اعضاء البنك الاهلي وقابلتهم فعلا. وكانت الكلمه اللي اتقالت لي ساعتها ان احنا لو ما وقفناش معاك، مين اللي هيقف معاك؟ بدات الاحظ خلال الفترات اللي انا كنت بغطس فيها على مدار السنين دي كلها ان التدهور اللي وصل له الشعب المرجانيه. تهيألي ده فبدات ما كنت حلم كل مصري ان الشعب المرجانية ترجع تاني زي الاول وتبقى في احسن يعني حال. يعني هو الشعاب المرجانيه، هقول لك يعني هوصل ليه شعاب مرجانيه دلوقتي. يعني هو مش مساله ان هي احلام وحاجات شكلها جميله بس، يعني هي ليها تاثير كارثي ممكن على الكوكب بالكامل لو هو ما فيش شعاب مرجانيه يعني. بعدها بسنه، طبعا ودي كانت رساله انا كنت عايز اعملها، ان انا قدرت ان انا اجمع 614 غواص، وقدرت ان انا اعمل ريكورد تايتل تاني مع البنك مظبوط، الاهلي ده كان اسمه. بروجكت منفصل ده كان عن بروجكت منفصل تاني خالص، وده كان بداية اللي أنا بعمله مهم. دلوقتي. الريكورد تايتل كان The most participants in underwater cleanup in a single video. قدرت بالفعل ان انا اجمع لتنظيف مياه 614 البحر الاحمر. غواص، لاكبر عدد غواصين لتنظيف قاع البحر. دي كانت اول انيشيتيف منك او ودي مبادره كانت منك، اول ان احنا لازم نبص للبحر الاحمر ونبتدي ان احنا بالظبط ننظفه وان كده. احنا نهتم بيه. بالظبط كده. تمام. بس كده. دي كانت النوايا اللي انا كنت عايز اعملها، وكانت الرسالة اللي انا كنت عايز اعملها للي انا بعمله دلوقتي، اللي احنا هنتكلم عليه دلوقتي. طيب احنا ابتدينا بقى نخش قوي ديب في السستينابيلتي. ننقل بقى لامير، وامير بقى يفيدنا بخبرته، وهو مسؤول الاستدامه في البنك الاهلي. امير، احنا عايزين نعرف الاستدامه بمعنى بسيط. طيب ازيك يا عمر الاول، وعاوز اقول بس انا مبسوط قوي انا معاكم، وبالذات مع جبر. كنت بتكلم مع جبر وكل شويه ما اعرف عنه والحاجات اللي بيعملها very very impressive و very important لينا كبلد وكاقتصاد، ويمكن هنتكلم الكلام ده كمان شويه. طيب خليني اعرف الاستدامه هي يعني التعريف الباي تكست بوك هو اني اعيش بتوازن مع البيئه اللي حواليا، يعني مفهوم simple and straightforward. وبرضه في تعريف تاني اللي انا اقدر اسدد احتياجاتي الناس اللي عايشه دلوقتي من غير ما اثر على احتياجات الجيل اللي بعد كده. ناخد كده اكزامبل، هو مثلا احنا بنتكلم دلوقتي على الشعب المرجانيه، فاحنا المفروض ايديلي احنا في شعب مرجانيه ربنا دهنا، فاحنا عايزين نستفيد منها من غير ما نبوظها. فانا لو بوظتها مش هعرف
اكمل النشاط اللي جاي عليه. فانا مثلا بجيب سياح كتير قوي في البلد، احنا السياحه مثلا 15% من العائد العمله الصعبه جايه من السياحه، فالسياح دول بيجوا في البحر الاحمر يستمتعوا بالشعب المرجانيه. لو انا ما عرفتش احافظ على التوازن ده والشعب المرجانيه اتدمرت، فالسياح دول هيبطلوا يجوا لي مهم. ببساطه كده. فبالتالي انا خسرت كبزنس كفنادق مثلا في البحر الاحمر، وكاقتصاد كلي انا برضو اتاثرت. هو طبعا يعني طبعا أنا بتفق معاك يعني في كل اللي انت بتقوله ده، بس هو في حاجات تانية كتيرة جدا ممكن نحطها على دوت يعني. فهو يعني هو إعادة التدوير هو استدامة الشعب المرجانية. يعني الشعب المرجانية هو نوع من أنواع التراث. انا عاجبني قوي بقى ان احنا ابتدينا نتكلم عن الشعاب المرجانيه باستفاضه. ممكن نتكلم بقى عن المشروع بتاعك اللي بقاله دلوقتي سنتين. يعني هو طبعا الشعب المرجانية هو تراث هش، ده اللي اه. أنا عايز أقوله يعني. فهو يعني أنا بدأت طبعا شركة، أنا أسست شركة جبر تك للأنشطة البحرية، مينلي إن هي الشركة دي بتهتم بإعادة التدوير وتمكين المرأة المصرية في المجتمع المحلي وخصوصا في البحر الأحمر. زائد إن أنا بدأت إن أنا أعمل مزارع للشعاب المرجانية. مم. فانا همسك من الاول خالص وهقول هو ليه شعاب مرجانيه من الاول خالص. اول حاجه الشعاب المرجانيه هو زي ما قلت في الاول برضه هو تراث هش. دي حاجه احنا هنورثها للاجيال اللي بعد كده، فانا لو ما سبتلوش حاجه هيقدر يستفيد بيها، ودي من الموارد الطبيعيه اللي مصر بتستفيد بيها سياحيا واقتصاديا، وهتكلم ليه اساسا شعاب مرجانيه دلوقتي. فانا هسيب تاريخ سيء لاحفادي ولاولادي يعني. فجزء من دوري المجتمعي او من الضمير الجمعي بتاعنا كلنا ان احنا نسيب التراث دوت بحاله سليمه يعني. لما هقول ليه شعب مرجانيه فانا هقول حاجات كتيره جدا. اول حاجه الجزء الاساسي من الاكسجين على الكوكب، او الجزء الاكبر من الاكسجين على الكوكب دوت هو مينلي جاي من البلانكتونز اللي موجوده جوه الشعب المرجانيه. فبالتبعيه هيبقى في تغير مناخي، ده هيحصل احتباس حراري. مظبوط. فده جزء. مفيش شعاب مرجانية يعني مفيش سمك، فمفيش سمك يعني مفيش صيد، فمفيش صيد يعني هيبقى هيأثر فيه، بشكل او هيأثر باخر بشكل على مباشر على حياه رزق، الانسان بشكل عام. على رزق ناس كتيرة جدا. زائد ان الشعاب المرجانية بيستخلصوا منها بعض من انواع الادوية اللي هي ادوية الكانسر وادوية القلب. فهو ليها دور في العلاج، ببدأ بصنع منها علاج يعني. زائد ان احنا عندنا في مصر بنفتقر للسياحة العلمية والسياحة البيئية برضه. فاحنا جزء من المشروع بتاعنا هو جزء بحثي. فالمشروع عندنا بينقسم لكذا حاجة. اول حاجة ان انا بعمل يعني ببدأ بعتمد ان انا بجيب متطوعين. المتطوعين دول عندنا تيم شاطئي وتيم في المية وعندنا في تيم بحثي، دول اللي هم العلميين. الجزء الثاني من المشروع دوت ان انا ببدا بعمل حضانات للشعب المرجانيه. الجزء الثالث اللي هو اعاده تدوير، اعاده استزراع واستصلاح الاماكن المتضرره اللي ما فيهاش شعاب مرجانيه. ودي بوينتس احنا محددينها في البحر، يعني انتوا عارف فين الاماكن اللي محتاجه. يعني احنا يعني بندرس الاول الاماكن ديت. يعني انا ما ينفعش ان انا اشوف مكان متضرر او مكان حالته وحشه، فانا محتاج الاول ان انا اعرف سبب الضرر دوت ايه. فانا محتاج ان انا ابدا اراقب المكان دوت سنه كامله او اربع وده كله يا فصول. جبر من خلال شركتك، ولا في مؤسسات تانية او في جهات حكوميه انا بتشتغل معاها؟ طبعا يعني طبعا مع تعاوني مع البنك الاهلي المصري، هو شريك استراتيجي معايا في كل المشاريع بتاعتي من ساعه ما بدات مع البنك في 2013 لحد دلوقتي. يعني هو معايا في ظهري من الاول خالص لحد دلوقتي. بس انا عامل بروتوكول تعاون مع اكاديميه البحث العلمي ومع وزاره البيئه المصريه يعني. طب احنا بقالنا قد ايه بنعمل البروجكت ده؟ احنا بقالنا اكتر من سنتين. غيرين احنا مع بعض بقالنا سنتين. سنتين وشويه دلوقتي. وبنجيب العينات بتاعتنا بنجيبها من الشعب المرجانيه انجاز قد ايه يعني؟ قول لنا كده الاتشيفمنت برضو، الناس اكيد يعني لسه ما هو بصوا، شافتش يعني هو نسبة الإنجاز هي تعتبر نسبة كبيرة. يعني هو نسبة الإنجاز إن أنا بجيب العينات بتاعتي من حاجات مكسورة أوريدي. انا اقصد ان الموضوع بروميسنج الموضوع فيري بروميسنج. يعني أنا وفي يمكن تطور. الفيديوهات اللي أنا بعتها لك قبل كده، ويمكن البنك الأهلي لما جه صور معايا قبل كده، إحنا بدأنا حاجات وصلت أكتر من 15 سنتي وأكتر من 20 سنتي، بحاجات بدأت بسنتي أو أقل يعني. طب امير انت قول لنا كده من خبرتك في الاستدامه، بروجكت زي ده لما يبقى البنك الاهلي بيسبورت فيه، فقول لنا بخبرتك كده انت شايف ان ده تطوره ايه، او الامباكت بتاعه، المردود بتاعه على البلد او على المواطن عامل ازاي؟ طيب اجابتي للسؤال ده هو في كلمه مفتاحيه جبر قالها، حته ان الشعب المرجانيه دي تراث.
يعني انا اي لافد اللي هو او حبيت قوي اللي هو قاله الاكسبريشن ده، احنا فعلا بنسيب تراث لاولادنا ولولاد ولادنا. لو احنا بوظنا كل الكلام ده فاحنا بنضرهم، او يعني فعلا زي كده بنسرق حاجه منهم. يعني انا اتفق معاكم جدا. آه، وبشوف ان دي البدايه، يعني احنا كان لازم نبدا، ومتهيألي ان احنا وانس ان احنا ابتدينا كل حاجه بتبقى سهله بعد كده. طب امير، انا عايز بقى اتطرق معاك لحاجه تانية، ودي حاجه مهمه جدا، وانت عارف البنك الاهلي ما بيسيبناش في حته، ومعانا حتى في العالمين هنا احنا موجودين مع البنك الاهلي. ودايما احنا بنسمع جوه البنك الاستدامه، واحنا لازم نبقى مهتمين بالاستدامه وتيم الاستدامه ما بيسيبناش خالص في حالنا، لازم يا جماعه كل واحد يمشي على المعايير الاستدامه. اتكلمنا كده عن المعايير الاستدامه، واحنا كبنك اهلي واصلين لفين فيها؟ يعني بكلمك بطريقه كده بالبلدي شويه. دلوقتي اي مشاريع اقتصاديه بتتعمل عاوزه فلوس، عاوزه تمويل. فبما ان البنك هو بيبقى مصدر اساسي للتمويل، فهو عنده دور مهم جدا جدا لما بنتكلم على حمايه البيئه والمجتمع. ان هو البنك عنده القدره يقول انا الفلوس دي هوديها فين ومش هوديها فين. عندنا دلوقتي سياسه مخاطر بيئيه واجتماعيه، يعني بقول انا لما يجي لي حد بيطلب مني فلوس، لا مش هينفع كده مجرد اديله فلوس بناء على الجداره الائتمانيه للعميل، او يعني شوف العميل ده قادر يسدد القرض ولا لا، مظبوط. او الجدوى الاقتصاديه للمشروع ده. الكلام ده كان زمان. ليه؟ عشان في تكلفه مخفيه للجزء البيئي والاجتماعي. يعني يا امير، اللي انا فاهمه كده ان المخاطر ما بقاش دورها بس على ان العميل هيقدر يسدد او لا، او هيبقى متعثر، لا ده كمان مظبوط بقت بتعرف اذا كان هو هيحافظ على البيئه ويبقى بيطبق معايير الاستدامه ولا لا. مظبوط فالبنك بقى بيساعد العملاء كمان ان هم يبقوا فاهمين اكتر استدامه، وان مظبوط هم يطبقوها في شغلهم. مظبوط مظبوط هايل. يعني عايز برضه اقول، يعني عايز ازود برضه يعني على الكلام دوت، ان احنا يعني قبل ما بنحاول نعمل اي مشروع بنعمل حاجه اسمها دراسه الاثر البيئي. فالموضوع ملوش علاقه بوجهه النظر خالص، او بالدراسه. الكواليتي اوبينيون. الموضوع كله ليه حاجه ليه علاقه بالكوانتيتي ستادي. هي حلوه دي الحته قوي، اللي احنا في البنك لما طلعنا سياسه اداره المخاطر البيئيه والاجتماعيه، بقينا نطلب ان كل العملاء، هو يعني هي السياسه هتطبق بطريقه جراديوال او طريقه متدرجه، على مراحل. مراحل، بحيث ان at some point كل القروض اللي بنسلفها هيتم فيها نعمل تقييم اثر البيئي واجتماعي، بالذات للمشاريع اللي هي عاليه المخاطر. كل عميل لازم يقدم ده ان هو عمل دراساته بالظبط. الكامله علشان ما ياثرش البيئه. بالظبط. وكمان مش بس بتقف عند كده، هو الدراسه دي لازم يكون في حاجه اسمها اكشن بلان او خطه عمل، ان الاستشاري ده يدي مقترحات للعميل. انت ممكن تعمل 1 2 3 عشان مثلا لو انت عندك سيارة كهرباء، طب حط لي طاقه متجدده، او اعمل لي حاجه كفاءه طاقه. وبالتالي ان هي هتفيد العميل اصلا، ان بالظبط. هي هتقلل له في الفلوس اللي بيصرفها. عشان كده دايما احنا كل كلامنا عن سيف ووتر ولازم. طيب امير، البنك الاهلي ايه البلان بتاعه، او عايز يروح فين في موضوع الاستدامه؟ حلو السؤال. حلو السؤال. انت نفسك تحقق ايه في الاستدامه؟ طيب هو عامة كل البنوك الدايركشن اللي ماشي ان هو حاجة اسمها ترانزيشن، يبقى عندهم ترانزيشن بلان، ان يبتدي واحدة واحدة يشفتوا التمويلات لحاجات بتحافظ على البيئة، مش حاجات بتضر البيئة. فده اللي احنا بنحاول نعمله في البنك الاهلي. بقى دلوقتي عندنا سياسة إدارة المخاطر البيئية والاجتماعية، بس كمان نحط اهداف محسوبه. بالظبط. ايه خلينا نقول محسوبة؟ خطوات محسوبه. بالظبط، خط محسوب. عشان ايه؟ بالظبط. نعلم الناس بالراحه عشان نوصل بالظبط. للاتشيفمنت بتاعنا. والبالراحه دي اللي هي بنقول ايه، بنقول احنا بندور على المشاريع اللي هو دلوقتي عندها جدوى اقتصاديه، وكمان بنفت البيئه والمجتمع. فانت عاوز ايه اكتر من كده؟ دي حاجه هتوفر لك فلوس وتحافظ على البيئه. فانت بتطمن العميل، بالظبط. بتطمنه وبتحاول بساعده، تبقى مش بطمنه، الادفايزر بساعده. بتاعه بالظبط. وتنصحه بايه بالظبط. المفيد ليه، عشان انت كمان كبنك تبقى مرتاح في الشغل معاه. يعني ويعني هو يعني هو بدون قطع كلامك برضه، يعني هو البنك الاهلي هو يعني مش اكبر بنك بس، يعني هو يعني هو البنك الاهلي هو اكبر مؤسسه. يمكن في حكومات هي اللي بتفرض دوت، فالبنك الاهلي يقدر يفرض دوت هنا. وعشان انت بتتكلم في البوينت دي يا جبر، ودور التنميه المجتمعيه اللي احنا بنعملها في البنك الاهلي، هي دي اللي خلتنا ان احنا نبقى عندنا ثقه شديده في بروجكت زي اللي انت بنتكلم عليه، وهو الشعب المرجانيه. وده دور البنك الاهلي. انا كنت بقول لك يا امير ان هي احنا مسؤوليتنا كبيره. المسؤوليه ان احنا لما يبقى في مشروع زي ده، احنا بنشوفه مشروع قومي هيفيد، وهيفيد قطاعات كتيره داخل الدوله وداخل المجتمع، وهيفرق الامباكت بتاعه على المواطن، هيتشاف وهيتحس جدا جدا. فعشان كده احنا امنا بالمشروع ده ودخلنا فيه. بما اننا في العالمين، في اخر كل صيف دايما
يا اما البيئه بتبقى مبسوطه يا اما البيئه بتبقى متضايقه. انتوا شايفين ايه الصح او ايه التصرفات الطبيعيه للمصيفين او الناس في البحر المفروض تتعامل بيه؟ فهو انا شايف في الاول خالص هو زي ما قلت تعديل سلوك ده رقم واحد. رقم اتنين الوعي الوعي البيئي. يعني انا مش هعتمد ان هو في حد هيلم ورايا، وده يمكن مش موجود في بلاد كتيرة. يعني حتى لو انا نظفت في الحتة ديت، ما في حتت مش بيوصل لها عامل او حد، في حتت ما فيهاش جاربج كولكتنج سيستم يعني. فاعتقد ان هو دوت لو انا فاهم ديت، اعتقد ان هو مش هيحصل. او لو انا عارف ان ده هيجيلي بشكل او باخر في وقت من الاوقات سواء قدام شويه، فانا عايش في ماضي في الاخر يعني. طب امير، احنا فين من الستاندردز العالميه؟ يعني قربنا، ماشيين كويس، الخطوات بتاعتنا ثابته؟ بص يعني بجد مش عشان احنا في برنامج لا وبتكلم اكيد بنك، لا. هي لازم هتبقى ترانزيشن، هتبقى واحده واحده. ما ينفعش احنا مثلا بلد عندنا لسه الاقتصاد بيقوم اقول لك لا اعمل مره واحده، مفيش الكلام ده، مش موجود. فاحنا قاعدين الخطوات اللي الصح اللي ماشيه متناسبه مع امكانياتنا. طب حلو قوي. يعني انا بس محتاج منكم نوجه مسج ورساله صريحه للمواطن يقدر يبدا ازاي. يعني اللي احنا قلناه واللي احنا اتكلمنا فيه ده كله يقدر يطبقه ازاي؟ معلش هزود بس على امير كمان الموظفين، لان احنا بنتكلم في اكتر من 30,000 موظف، فده جمهور لوحده. آه، كموظفين بيطبقوه ازاي؟ فممكن نبدا كده يا جبر، قول لي الناس يعني انا تقدر طبعا، تبدا ازاي، يعني يعني اللي انا عايز هتكلم يشارك واللي عايز يجي يساعدك في يعني الانشيتيف يعني دي. هو طبعا في كذا حاجه. يعني اول حاجه طبعا اهلا وسهلا ان احنا بندعو اي حد عايز يشارك سواء دايفر او مش دايفر ان هو يجي متطوع. يتعلم زراعه شعاب مرجانيه. ان احنا عندنا اتيام او فرق عمل شاطئيه، وفي حتى وفي فرق عمل تحت الميه، مم. وفي فرق عمل علميه. مم. فهو ايا كانت خبرته بجميع الاعمار، يعني ما عندنا ايا كانت فهو يبقى اهلا وسهلا معانا طبعا في وايا كانت خبراته فهو ايا هيبقى اكيد كانت ليه دور خبراته. برضه. هو ليه دور وهيتعلم. دي اول حاجه. الحاجه التانية لو مش هيعمل دوت، فدايما احنا بنؤمن ان في دور فرد ودور جماعه. صح. دور انا مش لازم اعتمد على حكومه ان هي تعمل لي كل حاجه. في التغيير دايما ابدا بيبدا انا. بيبدا طبعا من دي ثقافه يعني. مم. فان انا ابدا اغير لوحدي. زي اعمل ايه مثلا؟ ان انا ارفض حاجات، او حاجات زي آه، ان انا يجي لي الاكل في حاجات بلاستيك، او الشوك البلاستيك، او الستراز او الشاليموز مثلا اللي بتتقدم مع المشاريب او كده. انا ممكن ارفض ده كله يعني. لو انا باخد الحاجه بتاعتي في شنط بلاستيك، وده موجود هنا، ان انا ببدا ممكن اجمع البلاستيك دوت وابدا بوديه لجهات بتعمل اعاده التدوير. وده برضو احنا من الحاجات اللي احنا بنعملها في حلو قوي. جزء من المشروع بتاعنا يعني. حلو قوي. امير، نقدر نبدا ازاي والموظفين يقدروا يعني زملائنا يقدروا ان هم يبداوا من نفسهم ازاي، او يبقى عندهم البدايه ان انا ابتدي اتغير مع الاستدامه؟ طيب بالنسبه للموظفين، احنا طبعا بنحاول يقول لك ايه، نبتدي بنفسنا. فاحنا اوريدي عملنا تريننج لكل موظفين البنك، بنعلمهم يعني ايه استدامه، بنقول لهم الجدول الاقتصادي بتاعتهم عشان نحط الفكره دي عندهم. بنحاول نغير البراكتسز، اللي هو لو انت في اي حاجه ممكن تتعمل بايميل ما تطبعش الورق، يعني صح. حاجات اللي هي بسيطه جدا. وغير حتى في منشاتنا ابتدينا نطبق ده بالظبط في كل حاجه. حته صح. حته رقمنه او ديجيتاليزيشن لكل البروسيسز عشان ما تطبعش ورق، بنعملها. غير بقى نحط بقى في البروع، نحط طاقه شمسيه، بنحط مثلا حاجات مظبوط. حنفيات الميه اللي بتقلل استهلاك الميه، كل الكلام ده. فاهم؟ بنحاول احنا ككالتشر في البنك، خصوصا بنك كبير. ما هو ان احنا كل واحد من خبرته او في مجال عمله لو طبق ده على كل حاجه هتبقى بنقدر ننشر الاويرنس اكتر. حابب اشكركم جدا في النهايه، ويا رب يبقى كلامنا كان تو ذا بوينت ووصل للناس. وحابب اشكر حضراتكم وفي انتظاركم الحلقه القادمه.